على سلامتكم. نشكركم جزيل الشكر، جزيل الشكر. الله يبارك عمرك. الله يسلمك. وهذا طيب منكم. الله يسلمك. هاي جايين كمان بعد. تعب شو ما قصرت. يا استاذ بعد اذنك، احنا بطانيات وسفنجات والله ما احنا هلا جاي مواد غذائية، بس مواد غذائية كلها المونه راح. لا لا، في مبالغ مادية في احنا كمحافظه الحسكه بشكل عام وكهالمنطقه بشكل خاص، حتى على مية مياه علوك، كانه العيد اجى عندنا هلا هلا هلا، العيد اجى لعندنا، هو المياه ميت علوك والله. هاي احلى، هاي احلى فرحه قبل العيد، هاي احلى فرحه قبل العيد والله يا استاذ. يا ابو تعال تعال عليك، تعال.